صباح الخير جانجا. صباح النور أستاذ. مين ناطرة؟ ناطرتي لساجار شي؟ ايه أستاذ، ما بعرف ليش ما أجا لهلأ. هلأ بيجي، لسه الوقت بكير شوي. روقي لا تخافي. شوفي جانجا، شبكي شو اللي مضايقك؟ حاسس انك عم تخبي عني شي مهم. مرحبا. اهلين. جانجا نمشي؟ رايحين؟ لوين رايحين؟ لوين رايحين جانجا؟ أستاذ أنا عن جد آسفة، أنا ما قلت لك لأنه بعرف إنك ما رح توافق، بس أنا خلص قررت رايحة لحتى أدور على ميهري. لهيك هلأ أنا وبولكيت رايحين لعندها على القرية. أكيد بتكون هنيك وضروري كتير إنه نشوفها ونحكي معها. معقول هالحكي رح تعملي كل هالشي بعد ما منعتك؟ جانجا صرت قايل لك أكثر من مرة إنه ما لازم تلحقي أي شاهد. بركي حدا لحقك، شو موقفك وقتها؟ ممكن أي حدا يهجم عليكي ويأذيكي جانجا. ايه وأنا مو فارق معي شي، مستعدة أتحمل أي شي كرمال ساجار. رح أعمل أي شي كرمال طالعه من الحبس ويرتاح أستاذ. بس إذا بتريد أنا ما بدي إياك تتضايق مني. إذا ما بتوقف معي ما رح أقدر أربح القضية. أنت عن جد عنيدة جانجا، ودايماً بتعملي اللي براسك وبس. ماشي، روحي دوري على ميري، بس ديري بالك. شكراً أستاذ.